إلهي خصنا بلطفك وأدم شهود عزك بقلوبنا وحواسنا. إلهي كل صفة مجد تحققت لك وانفردت بها، كل كمال هو لك، فأسألك بتوحيدك وبتفريدك أن تفردني لك، وألا تبقي في ذرة ولا أصغر إلا وهي لك. يا جامع الكمالات، يا من أحاط بإفراد الملك والملكوت والغيب والشهادات، يا إلهي وسيدي ومولاي، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا كامل الصفات، يا منزها عن الاختلافات، أنت الواحد الأحد، الفرد الصمد، المنزه عن الصاحبة والولد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. أنى تساويه الأغيار وهو مبديها، أو تلحقه الآثار وهو منشيها، أو تشبهه الحوادث وهو مفتيها. يأبى ذلك جلاله ويدفعه كماله، فهو كما هو لا إله إلا هو رب العرش العظيم. خلقتني ونسبت إليك، وعلمتني وعولت عليك، وأظهرتني وظهرت لدي، وأحوجتني لك في كل شيء، فمن أنا لولاك؟ فمن أنا لولاك؟ فمن أنا لولاك؟ هل ثم إلا نورك؟ وهل سطع إلا ظهورك؟ سبحانك عن سواك، وسبحانك عن شهود علاك، وسبحانك تقدست أسماؤك، وسبحانك عن إدراك تنزيهك وإدراك ذاتك، لا إله إلا أنت يا نور، يا حق، يا مبين، لك الحمد منك، أنت الظاهر والباطن والأول والآخر، وأنت على كل شيء قدير. فسبحانك إلهنا وإله كل شيء، ومولانا ومولاه، أنت العلي الكبير. إلهي، من أنا؟ وما علمي؟ وما عملي؟ وما وجودي؟ وما صلاحي؟ وما زللي؟ وما سؤلي؟ وما أملي؟ وما جودي؟ وما بخلي؟ وما هذه المظاهر الحاجبة المصحوبة الواصلة الموصولة بحسب علاك وشهودي لذاك؟ أنت المبدئ المعيد، الولي الحميد، الكريم المجيد، ذو الآلاء الظاهرة والنعم المتوافرة، نورت الأكوان بمعاليك القديمة، فأوجدت كلها في خدمتك مستديمة.
آياتك العلية وصفاتك السنية وطوالع مجدك البهية. تم نور أنوارك في مشاهد أسرارك، لك بك يا ولي يا حميد. أمرت ونهيت وحكمت وقضيت، فلك الحمد فيهما مهما قضيت، فتسليم وسلام، ومهما أمرت فلك فيه أحكام، ومهما نهيت ففيه مشهد التمام. عجزنا عنك واعترفنا بقصورنا، كما عرفت أنت المثبت الماحي، أنت الواحد يا مكون الأكوان، يا رب كل زمان، يا واحد يا أحد يا ديان. دان لك من أدنيت، وبعيد عنك من أقصيت. لا إله إلا أنت، سبحانك رب العالمين. أنت الحامد قبل حمد الحامدين، الموجود قبل وبعد الأولين والآخرين. يا حنان يا منان، يا إله العالمين، أنت القيوم القائم، وأنا الفقير الحائم، ببابك جاثم ملازم. كيف يحجب من أذن له في الدخول، أم كيف يسأل سواك من زف إليه الوصول. حاشا علاك أن يحوج لسؤالي من سواك. تعاليت يا ذا الجلال في كل مقام ومقال وحال وقال. أنت الحق الوكيل والمولى الجليل، يا مظهر الجميل بالجميل. أنت حسبي ونعم الوكيل، لا شيء إلا وهو موكول إليك، مفتقر بك إليك، مستدل بك عليك. يا نور البصائر لشهود المآثر، ويا كاشف الضر عمن دعا، وصارف السوء عمن ناجا. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين.